في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. رب الناس أذهب الناس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاء، ما شفاء الله يغادر سقما. يا سلام يا شافي، يا سلام يا شافي، يا سلام يا شافي، ويشفي صدور قوم